بليلة كان فيها ضوء القمر كتير قوي والسما مليانة نجوم. كنا ابني وأنا عم نتفرج على السما. بيسألني بابا فينا نوصل على القمر؟ جاوبته ضلك مركز على القمر، وإذا ما وصلنا لعنده على القليلة نعلق بين النجوم. هالأربعة رح نطلع على القمر، إذا ما وصلنا على القمر رح نعلق بين النجوم، نخبي نجمة وننزلها معنا على الأرض.